هاي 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 اسمه جيلي. هاي يا زاز هاي هاي. زاز. J'ai pas l'habitude avec on dirait une marque sur quelque chose comme ça. بصحة. يعطيك الصحة. Ils sont bien. On dirait tu vas aller vendre de l'hachis avec tes baskets. حبايبي اهلين وسهلين، كيف الاحوال؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. جا عليا مراد من الدار البنات وراني بالزنقه ما لقيت ما ندير. طلعوا البوز طلعوا البوز ما لقيت فين نمشي. الله يحفظ يا ربي كنفيل على راسي. لقيت فين نمشي في هذه الغربه وولدي ما كاينش معايا وانا في الميكا هنايا كنجمع الصدقه. جايبه لكم لي كولي ديالكم البنات، لي كولي ديال بواغولي يا اما لابوس راني دفعتهم. تبارك الله عندي الساك عامر هنايا بلي كوبي. كنستنى حدا هاد البواغولي هذا راني في سونطروفيل، حتى هذا كيدير بواغولي وما عرفتو كيحل مع العشرة ولا لا، باسكو من 9 مني حطيت صام ودزت لا بوست. الوغ كملوا معايا مع 9 و10 نقولوا هكاك. الغوجاليف زوين ولكن هاد الشريطه ما كنحملهاش، ما علينا. كملوا معايا مع 9 و10 هكاك نقولوا. ايبا من 9 و10 وراني هنايا وتلهيت مع واحد البنت سميتها وداد في الانستغرام، ديديكاس ليها. بقينا كنتهاودو شويه اي سي بون. ودابا باقا راني بلونتي هنا باقي ما حلش داري، بقى لي هاد الصداع. المهم البنات انا غادي ندفع لكم لي كولي ديالكم. بواغولي بواغولي او ماي جاد او ماي جاد على الصداع مون ديو. نصور لكم هانتوما الماكينه اللي دايره الصداع يجفو الزناقي باش تعرفوا بلي النبوري باقي. عرفتوا واحد الصداع ما نعاود لكمش. المهم انا في سونطروفيل دا معلقين هادشي صفر، غادي تشوفوا هادشي صفر على الشجر وهادشي. راه غيدوزو من هنا هادوك السباق ديال البسكليتات، داك السباق العالمي كنظن ولا الاوروبي الاتحاد الاوروبي والله ما عرفتو شنو. المهم غادي يدوزو من هاد الزنيقات هادو من هاد السونطروفيل ولهي كاينه سيفورا. المهم هذا هو السونطروفيل ديالنا. وهنايا هذا كيدير بواغولي. كاين واحد الهندي عاوتاني الفوق مي ديك الهندي ما طلعتش لعندو حيت الباركينغ ديالو فين غادي نباركي الطوموبيل كان باغي. المهم غزيولات ديالي. المهم كتعرفوا اليوم كنمشي نغسل شعري عند الكوفوره باش كتعمل لي السوا ديالي ولا شامبو ديالي. المهم ديك السوا وهذا كنديرو من السيمانه لسيمانه وكنبغوسي هكا شعري بشويه د البروشينغ وديك الشيء. ايبا سي بون. المهم غادي نمشي دابا شويه نورمالمون درت معاه مع 10 وكنتمنى هذا ما غاديش يعطلني. سينو ما تقوليش بلي استنيت هنا من 9 و10 بوغ غيا وفي الاخر غادي نمشي عند واحد اخر، حيت انا نورمالمون كنصيفط مع مول الكال اللي مولفه نصيفط معاه. مي راه كونجي دابا، راه كونجي على ود البواغولي. ايوا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم توحشتكم بزاف. البارح دوزناها في اللايف مزيان بزاف وعملت لكم شي تخفيضات واعرين وباقي مخليها لكم دابا الا بغيتو تبروفيتيو مخليها لكم باقي ديك التخفيضات. المهم دايره لكم في لو سيت دي بارور هكا ديال لي برودوي ديال لي بيجو من لاسي انوكسيدابل ودايرهم لكم مثلا بحال هذوك ديال بلغاريا ولا غوما، حاطه لكم دبليج مع سلسله مع باغ مع حويلقات. واذا دخلتوا غير بحلقات مثلا تلقاو تهبطوا لتحت تلقاو البارور كامله. يعني الا بغيتوا تاخذوهم بونجور، الا بغيتوهم تاخذوهم كي سميتو بغيتو تاخذوهم بالبارور كامله. و سكو جو فيلي دير وي. وداك الساعه كيتقام لكم الا خديتوهم بالبارو كامل يعني بلونسومبل كامل كيتقام لكم 10% موان. الوغ الا بغيتوهم سينو الا بغيتو كل واحد بوحدو كيتقام الثمن ديالو. والمهم درت لكم بليزيور تونو لبستهم لكم في اللايف. نسيتو با تشوفوا اللايف كان ممتع فريمون. دوزنا واحد لا سواري واعره حتى ل 12 د الليل تقريبا، ولكن دوزناها واعره فريمون. جي ترو ايمي و فريمون صافي بليزير ولفنا بعضياتنا بزاف الصراحه. فوالا البنات. الوغ جيسبر بروفيتيو بالبروموسيون اللي درت لكم سي كادو. يعني قلت نطلع لايف نطلع بشي حاجه سبيسيال، قلت ندير لكم شي تخفيضات ما فكرتش فيق نحيدهم نخليه لكم اليوم. بالنسبه للبنات اللي كانوا خدامين الصباح بكري وخرجوا من اللايف قالوا لي حنان نعاود اللايف غدا. الوغ باش نخليه لكم اليوم باش هكا تعاودوا اللايف وتشوفوا داكشي اللي بغيتو اللي غادي تلقاوه اون ستوك وتاخذوه. المهم ما نكثرش عليكم الهضره في هذا الموضوع. نشوفكم دابا شويه. البنات راني مع بيلا كوافور راه كتعمل لي الشامبوا او ميم تو غادي تعمل لي هذا. المهم هي ظريفه ما شاء الله. شوف بغيت نوجه واحد الكلام ديالي لصوفيا، واخا سوبريميت الميساج ديالك صوفيا شي حاجه كانت جات عند بيلا كوافور وبغات تاخذ من عندها رونديفو على كولور اي بروشينغ جو كروا يكوب. وقالت لها بوغ لو رونديفو لي 6 mois ان افونس دو 20 €.
نفهم لك صوفيا علاش، باسكو انا ما جاوبتكش سوبريميت الميساج احتراما لبيلا كوافور، باسكو كنعرفها لي جونتي، باسكو قلتي لي سي با جونتي تاع با، مي إلي سوبر جونتي، وإلا جيتي غادي ترحب بك بألف درجه. غير هي ما كتعرفش تهضر، لو ما قدرتش تشرح لك داكشي اللي في قلبها. اون فيت هي علاش طلبت هاد 20 اورو ديال الكارونتي اولا ديال لافونس قبل الغونديفو ديالك. بوركوا؟ انا نشرح لكم بوركوا، راه شرحت لي كلشي. قالت لي بزاف ديال الناس ديالك اللي كيعيطوا لي، بزاف اللي كيجيو بيان سور، وبزاف اللي كيعيطوا لي كياخذوا غونديفو وما كيانيوليوش، يعني ما كيجيوش. وهي ملي كيعيط لها واحد سيريوزمون، اولا انا مثلا كنعيط لها كنقول لها اسكو تا ان رونديفو ا ساتورسي، اون دي نو جي ان اوتر فام كي فا فونير، وكتخسر الفلوس، وديك لا فام كتصدق ما جاياش وما قالتها لهاش باش تعيط للناس اخرين يجيو. واش فهمتوني؟ الوغ سي بور سا ولا تاخذ مع العرب ديالنا. مالوغوزمون حنا ديما فينا هادشي، هي راه ماشي عربيه قوريه، ولكن معنا حنا العرب ديما كنانوليو بلا ما نعيطوا، كنقولوا سي بو ماشي مشكل انوليو وصافي. ولكن لا، راه هما ما عندهمش هادشي. سي بور سا ولات دير ان افونس، يعني الا حطيتي 20 اورو ولا 10 اورو راه سي سوري سيغتي ترجعي، يعني هادي مليون في المية ديري المستحيل باش تجي للغونديفو ديالك. سينو سمحتي فيه هي كتصدق ما خسراش الكليانات الاخرين. الوغ سي نورمال حبيبه ديالي صوفيا، مرحبا بك في اي وقت عند بيلا كوافور. إلي سوبر جونتيل، تا با دي نو نغلا Billa coiffeur, c'est non? Il t'a pas dit non. Il t'a dit juste d'avance parce que t'as pas compris ce qu'il voulait dire. En fait, il pouvait pas expliquer. Il voulait te dire juste je prends une avance au cas où. Voilà حبيبات ديالي هادشي اللي كاين. يعني انت كتضمني راسك اصلا كديري المستحيل باش تمشي للغونديفو ديالك، وهي كتضمن باللي الا ما جيتيش بعدا عندها انسوم اللي كتقاضيها. هذا ما كان حبيبات ديالي، وكنتمنى يعني تفهموها. غير يعطيو لها شويه الخاطر باش تفهموا الفرنسي ديالها، باسكو ما كتهضرش. راكم عارفين هي الخدمه ديالها زوينه، مي اللغه ديالها كتحاول تفاهم معكم. مي الا شفتوا شي حاجه بحال هكا ايتو انا شرحتها لكم هنا. المهم بيلا كوافور غنيه عن التعريف ومعروفه، وعندها الكور بزاف، عندها العرب بزاف تبارك الله، عندها لي زابوني ديالي بزاف. اللي جات لعندها كتولي ترجع، واي وحده كتكون ساتيسفيت الحمد لله يا ربي. الوغ بيلا كوافور هي في مونط لا جولي حدا لو سينما دو مونت، وراهي حدا لو كيباب هنايا اللي في القنت. الوغ نيزيتي با تجيو لعندها. بالنسبه لادريس سي كوا لادريس؟ Bella Coiffure 78. نو لادريس Roux, Laurent. لوريون 52 نو 52. 52. Ouais. المهم 52 رو لورين، 52 رو لورين. فوالا المهم بالنسبه لادريس 78 مونت لا جولي هنايا، اولا ديري في جوجل بيلا كوافور 78 tu trouveras l'adresse pour GPS وتلقاي التليفون ديالها. فوالا غزالاتي، ودابا راني كدير لي الشامبوان فوالا، ومن بعد كدير لي ديك لي ماسك اللي كدير لي كيسوانيو الشعر ايتو على ود الشعر ابيمي. ودابا راه شافت شعري وقالت لي راهي لي تري بيان على قبل، باش ما بقاش ابيمي بزاف، لي سوبر بيان. قالت لي كيتعالج بشويه بشويه، وهي دابا كتعمل لي نفس السوي اللي عقلتو عليه. سولويلا اللي سميتو اورو كوا Orothérapie. اورو ترابي. المهم هو هذا سي تان سوا اللي مخدوم بالذهب، مخدوم فيه شويه ديال الذهب الجولد. فوالا غزاله ديالي كتخدمو هكا وكتماسي لك به الطول ديال شعرك، واللي كيبقى لها كتمسحو لك على لي غاسين، ولكن كتخدم لك بزاف طول شعرك. فوالا المهم كتبقى تماسي بحال هكا فريمون زوين. وي سي با بوكو سي سا على لي غاسين اوسي، ولكن ماشي بزاف كيف قالت لكم. المهم عندها دي برودوي غزالين، كتخدم بلي برودوي دو مارك دو كاليتي، يعني ماشي عندها غير نابورت كوا، والاثمنه ديالها مناسبه جدا للبنات. فريمون عندها بزاف لي زابوني ديالي اللي كنشكرهم من هنا على الثقه ديالهم، الله يخطيكم عليا. وانا راه والله الا كنخلص فلوسي، يعني ماشي شي حاجه هكا ولا هكا، راه فريمون يعني كنقول لكم هادشي شهاده في حقها. فريمون عندها الخدمه واعره صراحه، لي سوبر جونتي اوسي. غير لما تفهمتوش وصافي والله العظيم ماشي في وجهها. قولوا لها جينا محنا شانيل وغادي تهلا فيكم بيان سور. واذا طلبت لكم العربون سي جوست حيت تفلاو عليها بزاف، هادشي اللي كاين وصافي. هذا ما كان. الا كانت عندكم شي امبيشمون ما بغيتوش تجيو خليتوا العربون ديالكم، قلتها البنات بالنسبه لديك 20 اورو باش هكا تكون عندكم بالكم. ديك 20 اورو راه كتردها لكم الى انوليتو قبل بدو جور، راه كتقولها لكم ملي كتخليو العربون. كي كنقولوا حنا العربون بحال ملي كتمشيو عند الصالونات اولا كتشدي الكوافوره وهذا كتعطيها واحد العربون باش كتكون ضامنه بلي ديك النهار غادي انت تخدمي عندها، اولا تخدم لك في العرس ديالك ولا في حاجه ديالك. الوغ باغي حيت على البوتوكس عيطوا لها بزاف د الناس،
وفي الاخر ما جاوش وتبلوكات مع الناس باسكو فريمون ما كانش عندها لي رونديفو بزاف وكلشي ما انولاوش وبزاف د الحاجات. الوغ ولا تاخذ ديك العربون وكتقول يعني لا علمتيها بلي ما غاديش تجي قبل بيومين راه كتجي وكتاخدي العربون ديالك وكتمشي. ولكن الا ما علمتيهاش وداز الرونديفو ديالك راه صافي ما كتاخديش ديك العربون. هادشي اللي كاين ومن حقها تحمي الخدمه ديالها من حقها وانتم من حقكم ديروا اللي عجبكم. يعني هي اونيت معكم وانا شرحت لكم بالعربيه باسكو بزاف البنات ما يفهموهاش ملي تقولها لهم. ومن هنا صوفيا كنقول لك مرحبا بك في اي وقت. قالت لك مرحبا بك اجي فوق ما بغيتي مي سينو العربون ضروري باش هكا تضمن بلي غادي ترجعي عندها. صافي حبيباتي حبيبات ديالي. المهم انا يلاه ساليت شامبوا والماسك راه رتحاتو لي ديك 5 دقائق اللي كتبقى مريحه لي فيه ولا 7 دقائق سي بون. الكاميرا كتبين غليظه كومين ماشي كاع هكا زدت شويه 1 الكيلو ولكن ماشي كاع هكا. المهم فوالا شاعله ليه فوالا غزالاتي. غادي نديرو البروشينغ دابا. غندير لي بوك اليوم سيمير ياك احسن من السامبل. شوف البنات نبادلو اللي سوبليم. بغيت ندير لي بوكلي بور شونجي اللي مانيفيك. الشعره كتحسو بها خفيفه وزوينه ورديت بايلي بوس كتهبط غير بوحديتها مانيفيك. Je vois après 2 fois, c'est pas abîmé. ما شاء الله الحمد لله. الله عال جات لي الشعره البنات. عرفتو كي كان النهار الاول راكم كنتو شفتوه كان كله محروق بخي ردت لي فيه الروح. شكون كتبريفيريو عليا هاد لو كوتي هذا السامبل ولا هاد لو كوتي هذا؟ يا دو كوتي لا ça change oui c'est vrai avec les boucles ça change beaucoup. هذا كيبين البراءة هاد الجهة البراءة ايتو وهذا كيبين لك داكشي هاي هاي كما استخ ça c'est بريء déjà استخ اي في انكو هاي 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 مانيفيك. او لا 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 الشعر كي كيبان عرفتولو. هاي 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 تقولوا ما نعرف شحال عندي هنا. واو سوبليم. قبل كتصايبو انا مشيت عيا واش لا مانيفيك مانيفيك جادور ميرسي بوكو De rien. سي سوبرب يا جادور ميرسي بوكو. الوغ زوينات راني لا كلاس دابا مع المنتظر خلاص ما نعاود لكمش. المهم نمسح لكم هذا لعل وعسى ما يكونش كيبين. ايوا كي جيتكم اللون ما غاديش يبان لكم اورانج. حتى هي كتكره تاخذ لي بالتليفون ديالي تصاور كتقول لي اشاك فوا كيخرج لي اللون اورانج صا غير نافا مع هذا اللون. انا اللون ديالي بحال عليه تقريبا ديك الزعر ديال الكور الخفيف فريمون هذاك اللي ماشي مجهد فريمون واحد اللون واح. ايوا صافي مشينا لبيلا كوافور صايبت شعري كملت شعري كيتعالج بشويه بشويه. ها هو اللون ديالو الاصلي. هانتوما شفتو لي غاسين ما عنديش شي لي غاسين ولكن في اللايف كيبان لكم لي غاسين كبار باسكو سي نورمال حيت اللايف هذاك وكيكون بالليل وسورتو ملي كتكون الاضاءه ماشي مزيانه ايتو ما كيبانش. شفتو لي غاسين راه ما عنديش لي غاسين حيت انا مخليه ديجا لي غاسين ديالي على باز ومني كيتخلطوا مع ديك لي غاسين اللي عملنا لا ديرنيير فوا مارو كلير شي حاجه كيرجعوا كنت غادي تسد عليا الباب كيرجعوا هما هادوك. ما علينا. الله غادي ندوز على موعد صونالي
لقى في ديك لو سيت اللي كيلقى فيه الهميزه، تلقى فيه واحد الهميزه ما نعاود لكمش، غادي نديكم ونكتشفوها. واحد الهميزه ما تصوروش، شي سبرديلاتي لعبات في ديك مارك لافونو فين كاين لي مارك، لقات ماشي هميزه نتاع سبرديلات الدراري، واحد الماركه اللي واعره، تصوروا السبرديلات ديال سام انا ما كندوزهمش اكثر من 60 اورو، وكيكونوا عاد في مارك لافونو يعني اوتليت، يعني كيكون الثمن ديالهم مرخص عاد اكثر 45 فوالا 50 55. ودابا هادو شي حاجه اللي كدير عليهم 100 اورو ولا 89 اورو والله ما عقلت، غيدوزو غير ب 25 اورو. نمشيو ناخدو له دي باسكيت نايك، مع هو كنخدا له بزاف ديال فانس صراحه، مي ناخدو له دي تاي ديفيرون، ناخدو دابا شي حاجه لدابا ان شاء الله ونشوفو. ما علينا، يلا حبايبي غادي نخليكم نمشيو ندوز على مراد صافي. المهم رغبتو شويه، دابا اصلا راهي الساعه ديال البوست ديالو راهي 12، هي هاديك قلت له ندوز عليك فيت في وناكلو ان بو دو عليكستيريور باسكو ما يكونش عندي الوقت نرجع ونطيب وناكلو، الو ناكلو ان بو و سي بون و فوالا هذا مكان وغادي نمشي. الغزيوله ديالي انا جيت لكم مع البيكيس اللي ما بغاش يحيد اللحيه مكبرها والشعر كيربي فيهم الكبده ياك الكبيده. المهم هو مراد جا وجاب لي معاه سوربريز، جبرها لي في البوط ولي دخل، ما كنت عارفه بلي فوريو صيفطوا لي شي حاجه صيفطوها لي فوريو، والله ما كنت عارفه. المهم لا مارك فوريو غنيه عن التعريف، الا عطاتني توتالور شي ليان ولا شي حاجه باش تاخذوا لي ماسك غادي ندومونديه لها في ليمايل، باسكو il m'a pas dit بلي غادي تصيفط لي شي حاجه. توجور جو تروف دي سوربريز والله العظيم، توجور il m'envoie des trucs. صيفطوا لي واحد البروسادو ديال سام فريمون غاليه وفنه ديال السيليكون تو بور لي زونفون، هي هذوك نتاع الكبار كيديروا شي 100 كالك، مي ديال الصغار ما عرفتش. اون توكا غادي نطلب لها اللي ديالها واللي ديال هادو باش نحطهم لكم في صندوق الوصف، سينو تو سامبلومون نحط لكم الانستغرام ديالهم ولا اللي ديالهم ديال فوريو باش هكا الا بغيتو ديروا بليزير ديالكم. ما علينا، لقيت سوربريز هاد البواطه ديال فوريو مصيفط لي فيه شي دي نوفوتي داروهم، صيفط لي هنا ان ميساج قالت لي بلي كاين دي نوفوتي ايتو اللي بغاوني نجربهم اوسي. المهم صايبوا دي ماسك على ود لاباري ديالي اوفون دو لا اوفون وي اوفون دو، هذيك اللي لاباري اللي كتخدم لك التجاعيد كتخدم لك الكولاجين كلشي، هذيك لاباري اللي كنت شاركت معكم ديك ساعاتي اللي صيفطوها لي ميم هما، اللي كدير شي 270 هكاك، ومع لي ماسك ديالها كتقام لك بديك 300. صراحه غاليه ولكن زوينه للبشره، كتشد لك البشره وكترجع لك هكا. يعني نتوما ديما كتسولوني اصلا على البشره، وهذيك من لي زاباري اللي كنستعمل انايا بزاف. هي جي اغيتي صافي دابا مني مشيت فاكونس، استعملتها مره وحده في الفاكونس ومن بعد ما عاودتش استعملتها مع الوقت ما كانش عندي. مني جينا من الفاكونس كنت كنبريباري ديجا لو بروجي اي تو والوقت، مي دابا غادي نجرب هادو نيت باسكو تسالى لي ماسك ديال الليل وصايبو دو ماسك. هاد لو ماسك هذا ديال كانابيس ديال الحشيش، هذا داروه كولابوراسيون مع سيفورا، اي كوم جو فوز افي دي ديجا كو فوريو دارو كولابوراسيون مع سيفورا. الوغ في سيفورا ديال شانزيليزي فو تروفي لو تروك، vous trouvez la marque فوريو عندهم في سيفورا ديال شانزيليزي. البنات اللي ما باغيين زعما يكومونديو سوغ انترنيت ولا هذا يمشيو لسيفورا شانزيليزي يلقاو تما لا غام ديال فوريو، من لي سوان من لي زاباراي من بزاف د الحاجات، وهذه داروها اون كولابوراسيون مع فوريو. شوف كندير لكم لا بوبليسيتي ديالها اون فواتور باش والله ما ضربت لها الحساب. المهم مع سيفورا كولابوراسيون بالحشيش، وراكم عارفين الحشيش حازمين للشعر. كولابوراسيون ديال الحشيش، كولابوراسيون ديال الحشيش دابا يجيو يجبدوني من رجليا. Attends, mais c'est légal ou pas ça? C'est légal, bien sûr, tu crois, Forio, c'est pas un truc énorme. Donc le cannabis dans les produits de beauté, c'est autorisé? Bah oui, c'est autorisé. Elle est super bien pour les cheveux. T'as jamais entendu ça? Je vérifierai quand même avant de poster la vidéo. Si vous voyez cette vidéo, ça veut dire que c'est autorisé. Ok. المهم حبيبات ديالي نورمالمون راه مزيان للشعر. الحشيش ديما كنشوفو في زيت الحشيش وديك الشيء، ويلدو حشيش توجور ويلدو كنابيس. المهم زوينه بزاف للشعر. وهذا الماسك ديال الوجه، الوغ غادي داك الساعه نقول لكم شنو كيدير الوجه ايتو، غنديرو معكم في شي فيديو ان شاء الله. ويلدو كنابيس حتى هو مخدوم بالزيت ديال الحشيش.
فوالا المهم اللي سوبر مزيان وباينه الفوائد ديالو على البشره يكونوا واعرين. وصيفطوا لي واحد الماسك عاوتاني اخر ديال لاباري. وهاد لي ماسك كل واحد شحال كيدير، كاين اللي كيدير 20 اورو الباكيه بحال هكا، كاين اللي داير 30 اورو، كاين اللي داير 35 اورو، سا ديبو الثمن ديالو. هادو ما عرفتش شحال الثمن ديالهم. صيفطوا لي واحد نتاع غرينتي الشاي الاخضر، المهم ناتورال بلي زانغريديون ناتورال. فوالا غزالات ديالي افيك ان ميساج qui fait toujours plaisir. Merci beaucoup le sien, ça fait toujours plaisir les messages comme ça me touche énormément, les surprises. Merci beaucoup حبيبه ديالي. et voilà غزالاتي. المهم غادي نكملوا كيف قلت لكم، نمشيو مارك افوني. اول حاجه نديروها هي نمشيو ناكلوا. حنايا ماشيين غادي ناكلوا، كنا كنتخيروا في شي ريستو هنايا. قلت له حسن ما نمشيو لفلان لين ما كاينش بزاف الاختيارات، نمشيو هنا عندك الهندي اللي كيعجبني راهي حدا سيفوغا. غادي نوريه لكم دابا من برا هاد الخطره. واحد الريستورون هنديه عندهم الماكله ما نعاود لكمش، فنه في المذاق. الو هاد الخطره غادي ناخذ لو بلا دو ميدي عادي بحال هذاك اللي كياخذ مراد، كيكون كبير وكيشبع. منو ديال الميدي كيكون ب 13 اورو المنو. اللي سوبر بيان، سي فريمون با شير، il y a beaucoup de choses dedans. اكزاكتومون. ما عرفتش شنو هاد النمره. المهم البنات غادي نشوفكم توتا. المهم غزولات حنا ماشيين عند ديك الهندي، غادي نوري لكم الزنقه سونتر فيل. من هنا نساليكم سونتر فيل ديالنا. والسي مراد راه معايا حبي. بونجور. Comment allez-vous؟ ناري قولوا له البنات يمشي يحسن الله يرحم الوالدين، يحسن اللحيه والشعر. شديني وحاج. الله يرحم الوالدين. ما بغاش يسمع لي كيشد معايا الغنان. والمهم يلا وحبيباتي يلا غادي نتحركوا وغادي نوريكم فين غادي ندخلوا، فين ما دخلنا نطلعوا معايا. المهم البنات غادي يطلعوا من هاد الجهه. شفتوا فين كاينه سيفوغا؟ تبقاو ماشيين بلا ما نهضر. المهم حتى نديكم. هيا بياو شامينا مينا سكريوان شامينا مينا وكا وكا C'était par là ou c'est là-bas? لا ولكن صورة شاهدت كاع موسيقى. Ah, c'est ça? C'est par là. المهم البنات هنا عندكم دو باغاي ميم. هذا هو سونتر ديال مونت لا جولي، فين مجموع بزاف. كاين صراحه كاين من الهي من الجهه الاخرى ايتو. وي لا بلاص بارتو الصراحه. معليش on va marcher un peu. T'as un problème si tu marches un petit peu. T'as un problème ياك. C'est trop. C'est trop. المهم البنات اي il a dit c'est trop sérieusement. هنا كاين هاد المغازه كتبيع ديور بيربري بيربري سي فري حقا ما غاش بيربري. سي فري. هانتوما فين جات؟ تاج محل. هادي هي الغيسطو تاج محل. هو مسيو اللي كيتكلف بها. المهم انا نخليكم هنايا فين جا انديا. البنات حنا دخلنا. المهم الغيستورو كتكون بحال هكا. دابا جلسنا في هاد الطبيله هادي بحال هيدا. لا ديكوي مانيفيك. المهم كيف كتشوفوا سوبليم. هو هذا تاج محل. هنا فين كنت البنات ملي مشيت لانديا. سي تاج محل. لي منو عنده لي منو ديال الميدي ils sont pas chers du tout. عنده 13 euros je crois في الميدي. Bonjour. Le menu midi, voilà. Le menu 13 euros. Fait entrée avec un fromage ou une nature. On fait plat bien sûr. Et plat avec dessert. Allah le riz. On fait le dessert. Alors vraiment. Oui, il est sorti juste à côté. Oui. Alors c'est intéressant. Voilà, المهم البنات بالنسبة لي بلا et tout. و il est super gentil vraiment. دابا راه دار الأغاني الهنودية. يلا عاوتاني البنات نساني قال لي واش عندك صوت بحال راني عاوتاني. البنات كنا كنهضروا على مراد غير شاف لينا نو فروماج تحطو الدري مشى ديريكت ياكل ما عبرنيش. Le meilleur nan fromage que j'ai jamais mangé c'est celui-là. Ouais, il est sublime. كيديروا ديك. Du beurre? Oui, c'est du genre non, c'est Batargi. Batargi. Oui, c'est Batargi. Avec ces trucs-là, vous connaissez bien sûr. Ouais, celui-là, il est sublime. L'autre là. المهم باقي غادي يجي البلا ويجي لي زونطري اي تو.
Allez, Mbouchi, bravo. Merci. Et voilà. Merci. البنات لي زونطري كاين باكورا بالاخر بالبصله وكاين لي ساموسا ما نعاود لكمش لابوتي ديالهم لي ساموسا اي سون با بوتي هانتوما شوف قداش شفتوا قداش لي ساموسا د لي زونطري سون مانيفيك. المهم المذاق يكون وصلكم البنات. شوفوا لي ساموسا شحال عامرين تبارك الله سون سوبليم. شفتوا شحال كبار. تصوروا دابا هذا غير لونطري لي باكورا لي ساموسا جو سوي ديجا كالي حتى انا مع لي نان و تو مع لي صوص الوغ ني كالي ديجا لو بلا باقي ما جاش فهمتوا مع المناضه مع كل شيء 13 اورو المنيو يعني 13 اورو شاك تجي هنايا مع تي كوبين مع هذا سوبر بون. البروشين فوا جو في رامني ما كوبين ايسي كتموت على الماكله د المهنود. C'est largement mieux que les restaurants à volonté asiatiques de merde. Ah oui, ça je le dis. Où on se sent pas bien à la fin. Oh ça y est, on n'y aura plus, non. Je comprends On pas va l'intérêt plus de... aller... Oui, parce que je comprends pas l'intérêt de ces restaurants, alors qu'avec un restaurant comme ça, c'est le même prix déjà, et t'es largement calé, donc je comprends pas l'intérêt des restaurants à volonté. Et tout te sent mieux après, tu te sens pas lourd et tout. C'est de la vraie bouffe fraîche, c'est pas des trucs surgelés. C'est vrai. Les restaurants asiatiques, c'est pas de la qualité, c'est que des trucs surgelés de merde. Ça, c'est que du frais et c'est que des trucs trop bons. Et t'es vraiment calé à la fin. C'est vrai. On est calé. الماكلة تهبل. Magnifique. Tout de suite. Et le plat باقي. يلا كملنا دابا لي زونطري اي تو سيتي سوبليم. طباس الخاويين كيصفروا كيصفروا Tu m'as pris quoi comme plat? Épinard, j'espère pas épinard pour toi. Je t'ai fait une surprise. Non, je rigole. C'est vrai خدا لي واحد لا سوربريز ولكن حتى نتوما غادي تكون سوربريز نديروها ensemble. Début octobre. Début du Pas mois. avec un cadeau fini Début du mois, vous êtes pas prêts. le début de mois inchallah. خدا لي واحد لا سوربريز. لا سوربريز حتى ليكم حيت اول مره نديروها. Et après prends un truc avec un cadeau avec comme ça sera. Oui, bien sûr. درتها له في عقله دابا غادي يفكر يبا بوزي لا كيسيون دابا ملي درتها له في عقله دابا غادي يفكر كوم سا غادي نحر واحد الكادو. يلا نستناو ياكو البنات. ياكو يلا حبيبي. نسيتكم في البلا والله الا جاوب لي. المهم بغيت نقول لكم باللي خدينا هذا البواشيشه هذا مع سيدو بوليسا وي مع لو بولي مذاق رائع. المهم راه كلينا نسينا وهاد لانيو هذا مع واحد لاصوص هذا ديال اللحم ديال الحولي ديال لانيو ديال ولد الحولي الكبش. المهم فريمون غزالين فريمون واعر. ودابا كاين هادشي بقى لنا حيت واخا كتلقاوهم صغيورين هادو راه فيهم بزاف وحتى هاد العباد لاصيط هادي ديال لوغي فيها بزاف وانتو راه بقى لينا. ودابا قلنا له يجمع لنا هاد لوغي وهاد الشيء اللي بقى هنايا ونديوه لسام باش ما يتلاحش ولا حيت هو ما غاديش ياكلو صافي البنات. المهم صافي وغادي يكون الديسير انا ما فياش شكون اللي غياخدو وقيلا غادي ناخدو امبورطي. مراد قال لك بالا كلاص انا نجيب اونفي صراحه والله ما فيا لا كلاص لا والو. اي توا زعما عاد فيك ما تاكل Un truc léger, mais là, c'est tout. واه صافي وغادي نمشيو نتحركوا. الله يا ربي الجو زوين فريمون. كانوا هنايا الناس دابا عاد اللي تحركوا. يلا حبيباتي البنات رحنا في فلا اوبيرجونفيل. احنا جايين هنا فين كاينه ماركا فونو مراد كيعجبو يعيب. Non, tu l'as bien dit pour une fois. Ah bon, c'est vrai? Pas dit marque à Venou. ماركا ولد الحرام. ايوا عاوتاني ديك البعض يقولوا قالت ولد الحرام نقولوا ولد الحرام ونقولوا الزين ديالي ونقولوا حبي ولا الزين. ايوا عندكم مشكل؟ ايوا ياك انا عارفه بلي ما هو با داروا الزوجيه عاد ولدوه هذيك هي هضره وصافي كنهضروا بها سي غير سا. حتى ماما ملي كتسمعني كنقول له سما ولد الحرام كتقول لي اخيت دو لوي دير سا ما تقولناش ولد الحرام لابيتود صافي. المهم
حنا شنو قلت لكم رحنا في مارك افينيو البنات غندخلوا ديريكتومون نايك باسكو رحنا معطلين محتاجه نمشي حاجكم المرحاض وغادي نمشي دغيا وي وي يحركني نيت صافي غادي نمشيو دغيا il était déjà bougé alors il est revenu à sa place اي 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 non je parle de toi هايداك صحاب لك شنو صحاب لك. المهم احنا وصلنا نمشيو لنايك. الاول غادي نختار قالوا لك كاين سبرديلات ديال العيالات وديال الدراري موان 70% البنات عافاكم. كنسحب لي غير ديال الدراري ساعه قال لي مراد حتى ديال البنات Moins 70% et déjà ils étaient moins chers. وديجا كانوا في الثمن ديال الاوتليت يعني ديجا وليو شي 180 ولا كيديروا لهم 100 الوغ غادي ناخذهم ثمن بسيط جدا. الوغ غادي نمشيو اي ميمه الحبيبه غادي نمشيو يلا غادي نمشيو وغادي نختار الاول عاد نصور لكم اللي غيشد ناقصنا بحال الخضر مزوره عاد راكم صواغ واي يلا حبوباتي يلا بيزو البنات لسا ما جبرت ولكن جبرت راسي عرفتوا السبرديله شحال غزالين ما تصوروش راه هذا الثمن اوتليت يعني اون فغي اكزاكت الوغ هاد اللي نايك هادو شفتوهم اللي تخو موش ولكن زوينه بزاف. شوفوا الثمن ديالها regardez le prix c'est d'origine c'est plus cher que celle-là mais ouais c'est trop fait mais pour les gens qui aiment bien celle-là aussi j'ai aimé le modèle ولكن شويه ما نقدرش نديرو مي لي نايك لي ديفيرون وي ماشي سون ديفيرون. فوالا البنات بالنسبه لهادو اللي فيهم 70% هاد لا كولور اللي عجبتني حمقتني الوغ جي بري سيلا جي بري وحده اخرى في الكحل مي سام مون با تروفي اون فيت سي جوست بور لي فام كنظن ياك شيري ولكن بور لي زونفون يانا لي 30% لي 50 يا اوسي دي تروك بحال هكا 30 50 ماركا فينو نايك البنات راه هي فلا سميتها فاميلي فيلاج ولا ماركا فينو 78 ديروه يوصلكم جي بي اس جوسكا هو فينا 25 اورو لا بيرسون في غادي ترجع هاد السبرديله دابا اللي كتشوفيها غترجع ب 25 اورو 25 اورو ايماجين وديجا لو بري دوريجين ديالها راه سي بلو شير كو سا هذا راه لو بري اوتليت Le prix d'origine c'est 130 اورو كانت كدير ودابا يعني المهم 90 وغادي تقام لك ب 25 تصوري خاصني فريمون نشوف مزيان. هذه هي اللي خديت جي بري سيلا هي اللي عجبتني احسن من هاد لا كولور واحسن من هذا واحسن من هذا ميم سويلا لي جولي مي بور لو سبا وخديت هادي جادوري سيلا اوسي شفتو كي دايره لي سوبليم كاينه في سامبل سينو لي زوتر 30% شيري بنات جو سوي ترو كونطونط صراحه وقالوا والله. المهم هذه لقيت فيها 38 غادي نقيسها نشوفها كي غتجيني نجربها وهذه لقيت فيها 38 ونص واقيلا نو 38 حتى هي. الوغ فوالا اي سون ديفيرون الشكيلات ديالهم فنين جي با لابيتود مع هاد النوع د السبرديلات جامي درتهم مي هذه حمقتني لا كولور ديالها يسوبلي مع كلشي فكرتني بسبرديلات صاحبتي خدات وحده بحالها من كاس ويلا كيف خدات لو تروك لا بحال هادي في الكحل مي سي با لا ميم جو سي با واش خداتها ولا لا خداتها وقيله الا ما خداتهاش نوريها لها دابا وداك الساعه تقول لي الا ما خداتهاش ناخذ لها وحيده. هاي اسمو جيري هاي يا زاز هاي زاز جو با لابيتود افيك اون ديري ما خصك كيفاش بصحة. يعطيك الصحه. Ils sont bien. On dirait que tu vas aller vendre de la hashish là, avec Sébastien. Déjà t'as reçu un produit des crèmes de la hashish là. Aujourd'hui c'est spécial hein. إذا كتحسي براسك كتمشي فريمون سور كيلكو شوز كيفي بورد Sur un nuage. Un nuage avec. هاي Waouh, elles sont magnifiques celles-là. ils sont magnifiques. Elles sont belles. La couleur crème là. 25 اورو البنات واخا تحلموا ما تجبروها Elles sont vraiment belles hein. واخا تحلموا ما تجبروهاش ب 25 اورو ايماجين اوكازيون ils vont pas les vendre 25. C'est vrai. C'est vraiment pas cher hein. اجيو الماركا فينو مي فريمون البنات اجيو الماركا فينو فاميلي فيلاج راه في 78 حدا مونطلاج اللي ما بعيداش بزاف 20 مينوت جو كرو ميم با. C'est un placement de produit quoi. T'es payé pour dire ça? Non mais c'est pas grave c'est pour mes abonnés c'est pour mes beautés.
Elles sont magnifiques. Ah, Hein. ils sont super. Venez les prendre avant qu'il y en ait plus. Oui سي فغي انا با بوكو تايم مي انا كومون حتى واحد ما عارفها حيت شافها مراد في ديك لوسيت ديالو ديال لاتس اللي شارك معكم. ايوا بصحة. اي والله يعطيك الصحه الزينه الله يخليك عليا. بصحة. غزالات خرجنا من هيك خديت جوج باسكيتات اللي كيسطيو واليوم خلصت 260 خلصت 52 ايماجين 52 اورو جوج باسكيتات اللي يهبلوا ما شاء الله. المهم البنات كنصحكم اجيو الماكاروني هنايا فين كاين فاميلي فيلاج. المهم البنات كتسقسيوني دائما على لادريس رانا ماشي جوجل ديري غير فاميلي فيلاج 78 غادي يعطيك لادريس. صحاب لكم انا كنعرف لي زادريس باغازار ولا راه حافظه هذاك ديالنا وبالسيف فهمتي. mettez marque avenue, c'est marque avenue Aubergenville. فوالا ديروا ماركه فونو اوفرجونفيل ولا اوبرجونفيل ولا فلان اللي درتو اللي جاتكم سهله ديروها فهمتوا. راه كاين واقيلا واحد ماركه فونو نو يا ان سول ماركه فونو ايسي 78 ويا كاين هي واحد في 78 فوالا واجي وغتلقاو تما. راه باقي ما ساقولوش الخبر بزاف داكشي نتاع 70%. المهم اجيو له اليوم واخا اليوم ملي غادي نحط الفيديو يكون ترو طار هاكم بقى لكم ساعه باش يسد تقدروا تجيو الناس اللي قراب سينو اللي كاين في لوكوا يعني هنا الناس اللي كاينين في لوكوا راه باينين. حتى نورا كنوجه لك تحيه نورا واحد البنت كنعرفها تحيه ليك جيبي بناتك واختاري لهم ديال البنات كاين اللي طاي 36 كاين اللي طاي 37 يا طامع وكاين حتى ليلك. الوغ هي اللي ساكنه هنا في فلا وكاين واحد البنت في انستغرام ناري نسيت سميتها كانت عطاتني واحد الكادو ديجا عطاتو لي هنا نيت في فلا ناري حبيبه ديالي والله الا نسيت السميه ديالك ومعا كنعقل هي الصوره ديالك في الانستغرام والله الا وي لا ماشي وجدان والله الا نسيت. اون توكا اجي بروفيتي 25 اورو اللي باسكيت اللي كيديروا 130 اورو. يلا حبيباتي هاهما خداهم مراد الهي. الا بغيتو نوريهم لكم بالتوضيح في الدار داك الساعه قولوها لي كيف غديروا تقولوها لي باقي ما شفتش الفيديو ما علينا. يلا هو غنمشيو للدار نشوفكم من بعد. الله لي في كي دايرين يلا عاد واصله والله العظيم الا يلا عاد واصله. المهم ما لقيتش فين نحط لكم التليفون وعندي فيه 2% يعني دابا غادي يطفى. المهم انا خديت لي باسكيت لي دو كيف قلت لكم لي دو هادي اللي فنه. المهم عرفتي يبان لكم في الدار واش بحال ولا لا مي إلي سوبليم شتو إلي مانيفيك. هادي غادي تجي كلاس مع اي حاجه والاخره كيبقى المورد شويه دايره بحال بوايو ايما الاخرى يعني سبورتيف بزاف ماشي سبورتيف ولكن زعما تلبسيها مع شي حاجه كاجوال بزاف المهم مع اي حاجه غادي تبان لك داك الشيء نتاع قالك بحال هذاك اللي كيبيعوا الحشيش يا الله. المهم غزالين بجوج الصراحه غزالين بجوج كل وحده ولو شارم ديالها. ديجا عندي واحد لاباسكيت بحال هكذا ماشي بحال هادي بلا ديال اديداس في الكحل والدوغي هادي ديال نايك فنين صراحه بصحتي عقبالي لكم حتى نتوما تاخذوا شي تاع صراحه عندي لي باسكيت راهي الحميزه زوينه وصافي. ما علينا البنات غادي ناخذكم معايا للبيسي. ها الحبيبه ديالي طفى لي التليفون وخديت هذاك ديال مراد ما علينا. المهم لو سيت ديالي هو حناشاني.com غنوريكم كيفاش تشريو ديك التخفيضات اللي درت لكم بزاف البنات خداوهم. المهم اللي غادي تلقاو ديسپونيبل وصافي. ديجا كاين هنايا بور طول الموند بور الناس اللي في فرنسا والناس اللي في بلجيك. لي فري دو ليفريزون سون غراتويت ا بارتير دو 100 اورو داشا يعني الا شريتي 100 اورو ديال لي بيجو عندك ترونسبور غراتوي ونمشيو هنايا البيجو ونخرجوا فيهم. دابا هادو بحال هاد الباغور هادي اللي عجباتك راه كيمشيو بربعه الا شريتيهم بربعه عندك في التوتاليتي ناقصه 10%. سينو عندك عاوتاني هادو الا خديتيهم بثلاثه عندك في التوتاليتي 10%. المهم بزاف ديال هادو اللي كتشوفوهم هنا جوج لتحت في واحد البلاصه عاد كيوقفوا كاع لي باغور. المهم باش نسهل عليكم مأموريه مثلا انت شفتي هذا مع لي كولي كليكيتي فيه بغيتي تشريه ياك قبل ما تشريه هبطي لتحت شوفي واش عنده الباغور ديالو. الا حطينا مع لي باغور ديالو راه كيتقام لك مثلا اوليو دو 47 اورو كيتقام لك 42 اورو فهمتي يعني كتربحي فيه شويه يعني كيتقام لك على التوتاليتي 10%. شنو كديري في ديك الساعه كتختاري هنايا في هادو كتبدلي غير الرقم ديال الخاتم ديالك وكديري اجوتي او باني وكتمشي الباني ديالك كتجبريهم مجموعين
فهمتي. كتمشي للباني ديالك كتجبريهم مزيودين. دابا انا مزايدين. المهم انا كنت درتهم البارح. الوغ هنا بزاف دابا شاك فوا كنغاجوتي شاك فوا كيكونوا كيف غادي تشوفوا اي واحد فيهم راه دايرين فيه 10%. فهمتوا صافي بحال هكا. تكليكيتي مثلا في هذه تهبطي تلقايها سي باغاي ديري اجوتي او باني هنا. الا بغيتيه بوحديتو مثلا عجبك هذا بوحديتو ولا شي حاجه بوحديتو كتجي كديري اجوتي او باني هنا صافي. المهم كاين با مال دو تروك راني وريتهم لكم البارح في اللايف الا بغيتو تشوفوا. كاين عاوتاني هاد لو كولي مينوت هذا مع البغاسلي ديالو الحلقات راني لبستهم لكم البارح في اللايف واعرين. كاين هادو اللي لا مارك دولوكس عاوتاني فنه مع هاد لو بغاسلي هدايا. الا خديتوهم بثلاثه كيتقاموا لكم موان 10%. وعندك هاد لا باغ مع هاد لو بغاسلي هذا بجوج بيهم الا خديتوهم بجوج كيتقاموا لكم ب 10% في التوتاليتي. وكاين هادو د لارب دو في. كاين هاد الكولي هذا بيرل مع هاد البغاسلي الي بوكل دوغاي بيرل حتى هما كيتقاموا لكم ب 10% الا خديتوهم مكمولين. وكاينين هاد ثلاثه عاوتاني جوسكو لا فين كيوقف حتى لهاد النقري هذا فين كيوقف كيمشيو هادو بثلاثه عاوتاني موان 10% كيجيو زوينين في اليد بثلاثه. وكاين هادو الكلو. كاين هذا اكس مع اكس فنين. كاين هادو د اغماس. كاين هادو د موفيزاي. مهم انتما كتشوفوا كاين هذا الكلو د كارتي مع لا باغ كارتي كلو فوالا. وكاين هادو كاين هاد لا باغ مع هذا فوالا. المهم غادي تشوفوا اي ارتيكل بغيتو تشروه من لو سيت دخلوا فيه الاول شوفوا واش عنده شي باغور هنايا باش تاخذوهم مجموعين. موا اوليو تخلصي 21 اورو غادي تخلصي 18 اورو فاصله 88 فهمتي. يعني كاين الفرق صافي فوالا. المهم هادشي اللي بغيت نوري لكم وصافي الحبيبات ديالي. المهم بقى لي ما نقول لكم هنايا الكاميرا مورايا حيت صورت بها البارح صافي. المهم وريت لكم اللي كاين لو سيت ديالي hanachanel.com غتلقاوه في صندوق الوصف. لي بيجو هادو انوكسيدابل من لاسي انوكسيدابل البنات ما كيكشفوا نو شونج با دو كولور ما كيشونجيوش لا كولور. ايوا صافي وحنايا تقولوا لي شداك البليد حنان شداك البليد والله الا دايره على سام باش كيلعب تما ولا كيطالونجا تما مع لا طابليت كوم سا اي مديرونج با ما كنبقاش بالي مع الطابي باقي جديده صاحبتي. خلينا نفرحوا به شويه والله. ايوا صافي الغزيولات ديالي. المهم غادي نخليكم دابا تابعوني شي خدمه نشوفكم ان شاء الله بخير. وكنبوسكم بزاف البنات اللي غيسولوني على سام فين هو باقي في المدرسه حيت باقي ماشي 4:30. وتهلاو لي بزاف كنحماق عليكم وحده بوحده. نشوفكم غدا ان شاء الله واقيل مع 6 هكاك ندير لكم اللايف غدا ما يكونش فيديو كنظن غادي يكون لايف وغادي نديرها لكم ان شاء الله مع 6 صافي. غتكون شي حاجه سبيسيال ان شاء الله يا ربي باذن الله. وصافي غزالاتي نشوفكم ان شاء الله غدا. بيزو باي باي.